رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. والصافات صفا. والصافات صفا. والصافات صفا. والصافات صفا. فالزاجرات زجرا. فالزاجرات زجرا. فالتاليات ذكرا. فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. ورب المشارق. ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. زينا السماء الدنيا. زينا السماء الدنيا. Perse inna. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Perse. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. وحفظا من كل شيطان مارد. وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. إلى الملأ الأعلى. إلى الملأ الأعلى. Perse لا يسمعون. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب. دحورا ولهم عذاب واصب. دحورا ولهم عذاب واصب. دحورا ولهم عذاب واصب. دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. إلا من خطف الخطفة
شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين وقالوا إن هذا إلا سحر مبين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون أوآباؤنا الأولون قل نعم وأنتم داخرون قل نعم وأنتم داخرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم صراط الجحيم صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون إنهم مسؤولون फिर से
تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون ويقولون أئنا
لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون إلا عباد الله المخلصين أولئك لهم رزق معلوم فواكه وهم مكرمون في جنات النعيم على سرر متقابلين يطاف عليهم بكأس من معين بيضاء لذة للشاربين لذة للشاربين لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون
يقول أئنك لمن المصدقين يقول أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون أإنا لمدينون قال هل أنتم مطلعون قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم فاطلع فرآه في سواء الجحيم قال تالله إن كدت لتردين قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين أفما نحن بميتين أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين फिर से إلا إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين إن هذا لهو الفوز العظيم إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون لمثل هذا فليعمل العاملون أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم أذلك خير نزلا أم شجرة الزقوم إنا جعلناها فتنة للظالمين إنا جعلناها فتنة للظالمين إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم إنها شجرة تخرج في أصل الجحيم طلعها كأنه رؤوس الشياطين طلعها كأنه رؤوس الشياطين رؤوس الشياطين رؤوس الشياطين فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون فإنهم لآكلون منها فمالئون منها البطون ثم
الجحيم لإلى الجحيم إنهم ألفوا آباءهم ضالين إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون فهم على آثارهم يهرعون فهم على آثارهم يهرعون فهم على آثارهم يهرعون ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد ضل قبلهم أكثر الأولين ولقد أرسلنا فيهم منذرين ولقد أرسلنا فيهم منذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين فانظر كيف كان عاقبة المنذرين إلا عباد الله المخلصين إلا عباد الله المخلصين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.